السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم رضوى سليم من مطبخ رضوى. اكلمكم النهارده موضوع مختلف شوية عن غسالة الاطباق. طبعا في ناس كتير بتقول انها ملهاش اي لازمة، بس طبعا غلط الكلام دوت. هي ليها لازمة ونص، وما تقلش اهمية عن غسالة الهدوم، الملابس. توفر وقت ومجهود كبير جدا، احنا اولى بيه. نذاكر لاولادنا، نروق بيتنا، نخرج، نشوف اللي ورانا. بجد جميلة جدا. اللي ربنا كرمه وقادر ان هو يجيبها يجيبها، واللي مش قادر يجيبها ان شاء الله ربنا هيديله وهيجيبها. انا بستخدم بايوكلينا مسحوق سعره مناسب على قد الايد. انا مش بعمل اعلان على فكرة، بس في كتير قوي ناس بتقول ان هو مش بينظف، بس انا من ساعة ما استخدمته وهو بينظف جدا كويس. ما شفتش منه اي مشكلة. اهم حاجة ان احنا لما بنيجي نحط المواعين في الغسالة لازم نكون شايلين اي بواقي اكل، عشان طبعا ده هيأثر على الغسالة. يعني انا عن نفسي بخاف على غسالتي، لازم احافظ عليها لان هي محافظة عليا. لازم اشيل بواقي الرز، اي خضار لازق فيها عشان ما تتسدش الفلتر ويأثر على مكونات الغسالة الداخلية. هقول لكم بقى على نوع الغسالة دلوقتي. دي غسالة وايت بوينت. وايت بوينت موديلها رقم 136. هي 6 برامج، عدد الافراد 14 فرد. حجمها كبير عشان يناسب كل المواعين. انا هجيب غسالة يبقى اجيب الكبيرة احسن، لان انا عشان استفاد بالمسحوق والكهرباء، يبقى انا كده كده هشغل الصغيرة بنفس المسحوق وبنفس الكهرباء. يبقى الاحسن ان انا اجيب الكبيرة. بتشيل مواعين كتير جدا ما شاء الله. يعني ممكن اشغلها كل يوم او ممكن اشغلها كل يومين على حسب كمية المواعين. فدي طبعا بتوفر طاقة ووقت ومجهود بصراحة، ومسحوق. نجرب في التاني. هي ليها ثبت للمواعين، للشوك والمعالق والسكاكين، بس انا بصراحة هي كانت بتاخد وقت، حجم كبير جدا في الغسالة. فانا نزلت عند بتاع محل ادوات مطبخ، ادوات منزلية. جبت السلة دي صغيرة، ما بتاخدش مكان، وفرت لي جزء من المساحة بحطها في اي حتة، متاخدش مكان خالص، وبتشيل كتير جدا. الغسالة بقى من جوه، المكان دوت اللي بيتحط فيه الملح. الملح دوت مفيد للغسالة، بيحافظ عليها وعلى أجزائها الداخلية. ده الفلتر دوت، يعني كل يوم أو يومين بفضيه ونضفه. بيبقى فيه حاجات بسيطة جدا، بس أنا طبعا عشان بحافظ على الغسالة ما بحطش فيها بواقي أكل، فبلاقيه دي بيبقى كمية دهون خفيفة قوي قوي بتبقى موجودة تحت الحنفية بمية سخنة كده، وبفرشة أو من غير فرشة بينضفوا. في برضو جزء في شبكة الفلتر دي برضو بطلعها وبنضفها. بس دلوقتي بقى هشرح لكم او هوريكم كمية المواعين اللي بتشيلها الغسالة عشان تعرفوا ازاي هي مهمة. ان شاء الله اكون فدتكم في الفيديو ده. طبعا لما تروحي تشتري غسالة اطباق لازم تبصي على 3 حاجات. بعد طبعا الماركة تكون نظيفة ومعروفة جدا، ويكون الضمان بتاعها سهل، والصيانة كمان مضمونة. بتبصي على تاني حاجة، حجم الغسالة لازم تكون كبيرة عشان تكون عملية اكتر، عدد الافراد تكون كتير. تالت حاجة تبصي على الغسالة من جوه تكون السنون بتتني. شوفوا اللي انا عمالة اتني فيه ده، دي سنون بتتني. ليه السنون دي بتتني؟ عشان لو انا عندي اطباق كتير هرص الاطباق في السنون دي،
بين السنون دي ارص الاطباق. لو انا الاطباق مش كتيره قوي، بس عندي الحلل كبيره او عندي حلل لازم احطها. طبعا هنحط الحلل ازاي كده؟ هتتحط في غسالات ما فيهاش سنون بتتني او قليل قوي بتتحط، بس على المدى البعيد هتتجرح الغسالة من جوه وهتعمل صدى، وهتجرح برضو الحلل. فلازم اجيب السنون اللي بتتني اهي. طبعا الغسالة دي فيها سنون بتتني كتير، بس انا رصيت فيها الاطباق فوقفتها، وهوريكم بعد ما اخلص خالص الاطباق هتبقى عامله ازاي ومليانه ازاي. وهنا هوريكم حجم سله الغساله والسله اللي انا اشتريتها من محل الادوات المنزليه. طبعا فرق كبير في المساحه، هتوفر مساحه كبيره. انا اولى بيها اني احط اطباق او اواني اكتر، فطبعا هشيل دي وهستخدم دي. وطبعا البلاستيك مسموح ان هو يستخدم في الغسالة عادي، بس البلاستيك النظيف الماركة او المستورد هتلاقيه عليه علامة الشوكة والسكينة او غسالة او كاس. هوريكم الشكل دلوقتي، خليكم معايا. وادي شكل الغسالة بعد ما رصيتها. شالت ما شاء الله مواعين كتير جدا. انا اول مرة رصتها بالكمية دي، بس انا عشان حبيت استغل كل مساحتها واوريكم بتشيل قد ايه وقد ايه. احنا وفرنا كل ده ان احنا بدل ما نغسله على ايدينا بنغسله في الغسالة. واضح معايا على الطبق البلاستيك دوت ان ده صحي، عليه علامة الشوكة والكاس، دي معناها ان هو بيتغسل عادي في غسالة الاطباق، يعني يستحمل حرارة. فطبعا فيها كمان ميزة ان احنا ممكن نغسل فيها الخضار والفاكهة. في برنامج ربع ساعة على البارد بيغسل مثلا كمية خضار، طماطم، فلفل، بتنجان، كوس، اي كمية خضار انت عايزاها ممكن تغسليها. وفيها كمان ميزة انك ممكن تغسلي لعب الاطفال فيها على درجة حرارة عالية عادي، تستحمل 50 سوبر. 50 دي تغسلي وتعقمي لعب الاطفال فيها، الببرونات، العضادات، الحاجات بتاعة البيبي. وده الرف اللي تحت، بص ما شاء الله شايل كمية اطباق رهيبة كتير قوي. يعني انا تقريبا حاطه 6 من كل حاجه، يعني شوف كميه الاطباق دي. وحاطه هنا حلتين، تحت الحله دي في حله تانية تيفال، وفي بصوا غطيان الحلل واطباق استانلس وكنكه لبانه تيفال برضو، وصينيه صغيره. ما شاء الله كميه مواعين رهيبه. انا لو غسلتهم على ايدي تقريبا يعني هفضل طول اليوم كله اقعد اغسل. يعني مثلا 3 وجبات في اليوم، غير طبعا الحلويات واطفال كل شويه جعانين، فهتغسلي كتير قوي. فدي طبعا بتتغسل في يوم كامل، او انا بتتملي كده تقريبا في 3 ايام. انا بملاها في يومين 2. لو انا مثلا ما عنديش مواعين كتير بستنى انها تتملي واقوم غسلاها كده. خلاص ما شاء الله الغساله اتملت. فلازم نتاكد من حاجه طبعا عشان الغساله ما تبوظ. في الرشاش دوت اللي بيغسل الجزء العلوي في الغساله، لازم نلفه كده. لو لف تمام معانا كده كده مفيش حاجه حيشاه يعني، عشان ممكن يتكسر. ونفس الكلام في تحت برضو رشاش تاني بيغسل الجزء اللي تحت برضو، لازم كده معناها انه بيخبط في حاجه. نشوف هنشوف المشكله فين وهرجع لكم تاني. لقينا طبق كان واقع تحت فكان مخلي الرشاش ما بيلفش كده. بقت تمام كده، نقدر نغسل الغسالة عادي واحنا مطمنين. طبعا بقى هنا المكان اللي بنحط فيه الزيت، نحط فيه الزيت. ده المكان اللي بنحط فيه المسحوق دوت. بنستخدم معلقة شاي ممسوحة، معلقة دي كده نغسل بيها كل المواعين دي. لو زودنا المسحوق المواعين مش هتطلع نظيفة، هتطلع مشبرة وفيها حاجات غريبة كده.
ومش صافيه كده ولا بتلمع. فالمعلقه دي تغسل كل ده. لو زودنا، وبتبقى ممسوحه كمان، لو زودنا تطلع مش نظيفه. لما نحط المسحوق بنقفل، لما بنقفل الغساله البرامج بقى اللي موجوده دي، ده القفل. طبعا بنحط الفيشه ساعه الاستخدام، ولما بتخلص بنقفلها. اول برنامج دوت لغسيل الفواكه والخضار، او شطف المواعين لو انت هتبيتيها وفيها لازم تتشطف عشان ما تثبتش الحاجات اللي عليها مثلا الدهون او كده، فبتديها شطفه سريعه عشان ما تعملش كمان ريحه في الغساله. تاني برنامج ده، البرنامج ده 40 دقيقه. 40 دقيقه. تالت برنامج الايكو ده 3 ساعات، فطبعا حرام محدش هيستخدمه. البرنامج بقى اللي دايما بستخدمه، كل الناس مبتختلفش عليه، سوبر 50. البرنامج دوت بشغله على طول، ما بشغلش غيره بصراحه، لان انا اصلا عادتي بنضف المواعين قبل ما احطها. يعني بنزل عليها ميه كده، لو في دهون شديده بنزل ميه سخنه. طبعا لو حلل محتاجه انها دعك بسلك لازم تدعك، لان اصلا الغساله ما فيهاش اوبشن الدعك. ودي لو المواعين فيها دهون بنشغلها برضو على 65 درجة. وعندنا هنا اعلى درجة اللي هي 70. وطبعا كل ده ما بشغلش فيه غير السوبر 50. وبعد ما نشغل بندوس على ستارت دوت. لما خلاص بنختار البرنامج بندوس على ستارت. لو مثلا انا عايزه اشغل غساله نص حموله، مش كل اللي انا مشغله ده، جزء فوق او تحت بس، بدوس على دي. بتعرفني ان يعني بتدي للغساله اوردر انها تشغل لك نص حموله بس. هنا الملح، لو مثلا الملح اللي في الغساله خلص بتنور ضوء احمر خفيف كده، معناها انك تزودي ملح. ودي برضو لو الزيت محتاج او ملمع الاطباق محتاج يتضاف ليها، بتحطي زيت مكان جنب المسحوق عشان خاطر يساعد على ايه، نظافة المواعين. لكن طبعا مش بنحط على الفاضي، يعني كل مثلا شهر مرة على ما نحط الزيت. انا لغاية دلوقتي بقالي بتاع يعني شهر ما حطيتش ملح خالص. حطيت بس مرة زيت ساعة ما جبتها، ومرة تانية بعد شهر. وهنا ما بعملش اي حاجة غير ان مثلا لو عندي اطفال بيلعبوا بعمل لوك عشان ما يلعبوش فيها يبوظوا البرامج. بدوس دوسة طويلة على سالب وموجب فبتنور لي. ثواني هوريها لكم بالكهرباء عشان ايه توصل. وبكده نكون اتكلمنا عن غسالة وايت بوينت، ما شاء الله، ماركة كويسة، ضمان العبد تركي، خدمة ما بعد البيع ممتازة، الضمان زي ما قلت لكم، الفنيين بيجوا بسرعة متأخروش. غسالة كويسة، لو هتحبي تشتريها تشتري عدد افراد اكبر، مش مثلا انا 3 افراد يبقى اجيب 6 افراد، او اجيب 3، مفيش اصلا 6 افراد دي اقل حاجة، مش عملية، يا دوبك بتغسل الكوبايات والصحون الاطباق. لكن انا عايزة حاجة تغسل حلل، صواني، يعني حاجات كتيرة. وطبعا لو مش هينفع تشتروا غيرها، فطبعا توكلوا على الله. انا مش عايزة اعقد حد من حاجة، بس انا بقول لكم الاحسن والافضل. ايه اللي ينفع يخش الغسالة؟ ينفع يخش الغسالة الاستانلس، ممتاز في الغسالة، ما بيقولش لا. لكن الحلل الستيفال، السيراميك، الجرانيت، حرام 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 نحطهم في الغسالة، لان طبعا اسعارهم غالية جدا، بيبوظوا في الغسالة، بيتجرحوا، الطبقة بتتاكل وبتتقشر، فحرام. انتوا عايزين، انتوا حرين، بس انا بقول لكم حرام. يعني الاحسن استخدموا الاستانلس، صواني، حلل جميلة. الخشب برضو مش مستحب في الغسالة، اختلفت الأقاويل في الموضوع دوت، بس أنا لما عرفت خلاص بطلت أحط خشب في الغسالة، زي مثلا الهون، المعالق الخشب. بس يا رب تكون
يا رب اكون فدتكم. موضوع حلو والله وهيفيد ناس كتير. في ناس كتير قوي ما بتعرفش ترص الغسالة. الغسالة سهلة وجميلة، والرف دوت فيه سنون كتير بتتني، يعني ممكن تحطي حلل، صواني، توقفي السنون وتحطي الاطباق بالشكل دوت. اهم حاجة الاطباق ما تكونش مقلوبة لفوق كده. مقلوبة لفوق كده مش هتنضف، هتعبي مية بس، لكن مكفية لتحت كده هتتغسل وهتتشطف، والمية هتنزل تحت في الفلتر. والكوبايات نفس الكلام مقلوبة. الفناجين ممكن تتحط في زاوية كده عادي، بس زي ما انتوا شايفين كده جميلة شايلة كتير قوي. وكل ده هيتغسل ان شاء الله، ولازم يكون في مسافات كده بينهم زي ما انتوا شايفين. مسافات ما يكونش طبقين في نفس المكان، عشان ايه؟ يتغسلوا كويس. وبس هو ده كل حاجة عن الغسالة. لو في اي حاجة حابين تسألوا فيها ممكن تكتبوا في الكومنتات وانا هرد عليكم ان شاء الله. يا رب اكون افدتكم، وربنا يجعله في ميزان حسناتي، ويا رب اكون ضيفة خفيفة عليكم ان شاء الله. وعايزاكم بس تشجعوني وتعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة من مطبخ رضوى سليم. انا اسمي رضوى عبد الله على فكرة، بس سليم دوت اسم في العيلة يعني، بس انا حبيت اسم يكون حلو، يعني يكون فني شوية يعني عشان انا بحب الفن بصراحة. ويا رب اكون افدتكم، ونشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.